إلى القدس بنمضي وفيها خلافتين. إن فلسطين تنتظركم وبيت المقدس تناديكم، فأعدوا أنفسكم، عودوا إلى أمجادكم، وستدخلون المسجد الأقصى كما دخلوه أول مرة، وليتبروا ما علوا تتبيرا. أما والله لتملكن الأرض ولتجعلن القدس عاصمة الخلافة النبوية، وتتبروا وتدمروا كل ما صنع اليهود. إلى القدس بنمضي وفيها خلافتين، كما قال ربي في كتابه وآيته. إلى القدس بنمضي وفيها خلافتين، كما قال ربي في كتابه وآيته. ومن ساند الدجال كانت نهايته، مع الله أمت مدوي بصرختي، وواثق بنصر الله رافع رايته. مع الله بنزحف وبالله قوتي، يماني من الأنصار مع الله تجارته. مع الله بنسري ولله بيعته، مع السيد المهدي نبايع لنصرته. مع الصدق والعترة وهذا قضيتي، ولن يهزم اللي نهج طه قضيته. مع الله في كل الميادين دعوتي، ومن ساند الدجال كانت نهايته. مع الله يا ربعي لتوحيد أمتي، وفي الركن ملقى كل مخلص ووجهته. إلى نصرة الإسلام تزحف قبيلتي، وبايع فزعوا لله بقدام ثابته. مع الله والبيت بعلن ولايتي، وما خاب من للآل أعلان ولايته. يماني من الأنصار سجل هويتي، من الأوس والخزرج تجدد هويته. إلى القدس بنمضي وفيها خلافتي، كما قال ربي في كتابه وآيته. مع الله تسليمي وسمعي وطاعتي، مسلم ومتولي نبيه وعترته. مع الله والمهدي جهادي وهجرتي، ومن هو مع البري يجازى بنيته. ومن هو مع البري يجازى بنيته. رؤوسنا ودماؤنا وأموالنا وأبناؤنا وأرواحنا جميعا فداك يا أقصى. لبيك يا أقصى، لبيك يا أقصى، لبيك يا أقصى، لبيك يا أقصى.